دين ومكارم أخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، أحمده وأستعينه وأستغفره وأتوب إليه وأؤمن به وأتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، ومن لا غنى له طرفة عين عن فضله ورحمته. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأفاضل، إن من الحقائق التي يجب أن تعيها الأمة وأهل الإيمان أن العزة والنصر والمجد والتمكين بل والأمن والإيمان منوط بمعرفتنا بربنا جل في علاه، وتعلقنا به تعظيما وإجلالا، وتوكلا واعتمادا، وحبا وخوفا ورجاء. ولا يكون ذلك إلا بالإيمان الصادق بالله جل جلاله وتوحيده، والإيمان بأسمائه الحسنى ودعاء الله بها. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. ولنعلم أن أعظم مقصد من مقاصد القرآن على الإطلاق مقصد معرفة الله والإيمان به وتوحيده جل في علاه. ولتعلق القلوب بأسماء علام الغيوب ثمرات عظيمة جليلة على القلوب والجوارح. فمثلا معرفة المؤمن ويقينه بأن الله هو الرحمن الرحيم، وقد أراد الله أن نعرفه بهذين الاسمين، فقد تكرر في مطلع القرآن. قال الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. واقتران الرحمن بالرحيم يدل على الرحمة الواسعة لله، فرحمته سبقت غضبه، خلق 100 رحمة، أنزل منها رحمة واحدة يترحم بها الخلائق، وأخر 99 لعباده الصالحين يوم القيامة. من تعلق ويتيقن أن الله رحمن رحيم سارع إلى الأعمال التي تدنيه من رحمة الله. فإذا قرأ في القرآن قول الله: إن رحمة الله قريب من المحسنين، سارع إلى الإحسان. وإذا قرأ: لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون، داوم على الاستغفار. وإذا قرأ: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، داوم على الاستماع لتلاوة آيات الله. وقد قال أحد السلف: من رحمة إلى أحد أسرع منها إلى مستمع القرآن. وإذا علم العبد المؤمن الصالح أن الله وصف المؤمنين والمؤمنات بأوصاف ثم وعدهم برحمته، حاول أن يتحلى بتلك الصفات. قال الله: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله. كذلك أيها الأحبة باقي الأسماء. فمن تيقن أن الله قوي عزيز لم يظلم عباد الله، ومن تيقن أن الله أيضا قوي عزيز لم يقنط إذا كان مظلوما من رحمة الله ونصره. ثم أقول أيها الأحبة، يجب أن يكون الإيمان بأسماء الله على الوجه الذي يرضي الله كما أراد ربنا، كما آمن بذلك نبينا صلى الله عليه وسلم وصحبه الكرام. فقد ظلت في هذا الباب أفهام وزلت أقدام، فخرجت طوائف عن مذهب السلف الصالح، فنؤمن بها بلا تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه ولا تحريف. بل لقد حذر القرآن من الإلحاد فيها، فقال ربي: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. قال الشيخ السعدي في بيان معنى الإلحاد: الإلحاد بها الميل بها عما جعلت له، إما بأن يتسمى بها من لا يستحق كما كان المشركون يفعلون بآلهتهم، وإما أن يحرف معناها، أو أن يجعل لها معنى لم يرده الله ورسوله، أو أن يشبه بها غير الله. تعالى الله عما يقول الظالمون علوا كبيرا. ولنعلم أيها الكرام أن بواب السعادة الكبرى أن تعرف الله بالله، أن تصل إلى الله بكلام الله،
أن تتعرف إلى الله بما سمى به نفسه في كتابه وبما جاء من أسمائه في سنة نبيه. فإذا كان أحدنا لن يصل إلى شيء من الدنيا بغير الله، فكيف يراد أن يوصل إلى الله بغير الله؟ قال الله عن ذاته العلية: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. في الآية نفي وإثبات. ليس كمثله شيء نفي، وفيها رد على الممثلة والمشبهة، وهو السميع البصير إثبات، وفيها رد على المحرفة والمعطلة. وفي هذه الليلة المباركة أسأل الله أن يجعلها مباركة سأشرف أنا وأخي الدكتور فهد الجهني، وهو رفيق درب في العلم والدعوة، وأحببته في الله ودعوته ليشاركني ولو بالقليل في هذه المحاضرة، فلبى مشكورا، وهو رئيس قسم القرآن في جامعة الإمام. فأسأل الله أن يجعل ما نقدمه وإياه، وأن يجعل ذلك وهذه الليلة شاهد لنا جميعا وخالص لوجهه يوم نلقاه جل في علاه يوم القيامة، بلا ثقة من العمل ولا براءة من الذنب. في هذه المحاضرة سنبدأ بمعنى اسم الله جل في علاه الدال على أسماء الحسنى كلها، سيتحدث عن ذلك الدكتور فهد بعد قليل بإذن الله. ثم ستتضمن المحاضرة عناصر، في كل عنصر سنأخذ اسمين من أسماء الله ورد مقترنين في القرآن في موضع أو أكثر، نبين معنى كل اسم على حدة، ثم فائدة اقترانهما معا، ثم ما يقتضيه الإيمان بهما من أعمال قلبية جليلة. اللهم اجعل ذلك خالصا لوجهك، وتقبل منا، واجعلنا نجتمع في الدنيا كما اجتمعنا هنا على محبتك، نجتمع في جنتك ودار كرامتك، إنك بكل جميل كفيل، وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أما الآن فيتفضل الدكتور فهد مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا ومنيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، فقه الأسماء الحسنى من أعظم ما يجب على المسلم أن يتعلمه في الحياة الدنيا، كيف لا، وهو أول واجب على العبيد. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو نوعان أيا من يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر الخالق البارئ والمصور، باري البرايا منشئ الخلائق مبدعهم بلا مثال سابق، الأول المبدي بلا ابتداء، والآخر الباقي بلا انتهاء، الأحد الفرد القدير الأزلي، الصمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو الشان، جل عن الأضداد والأعوان، كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية، وذكره للقرب والمعية لم ينفي للعلو والفوقية، فإنه العلي في دنوه، وهو القريب جل في علوه، حي وقيوم فلا ينام، وجل أن يشبهه الأنام، باق فلا يفنى ولا يبيد ولا يكون غير ما يريد، منفرد بالخلق والإرادة، وحاكم جل بما أراده، لا تبلغ الأوهام كنه ذاته، ولا يكيف الحجى صفاته، فمن يشاء وفقه بفضله، ومن يشاء ضله بعدله، فمنهم الشقي والسعيد، فذا مقرب وذا طريد. اسم الله الذي هو اسم جامع لجميع أسمائه سبحانه وتعالى، الله جل في علاه. الله اسم جامع لجميع الأسماء، وهو الأصل لجميعها، والمستلزم لجميع معاني أسماء الله الحسنى كلها، ومعناه معروف عند كثير من الناس. الله هو المألوه المعبود، المألوه المعبود ذو الألوهية والعبودية على جميع خلقه، على جميع خلقه أجمعين، فلا معبود بحق إلا الله سبحانه وتعالى، ولا مألوه تألهه القلوب تعظيما ومحبة إلا الله سبحانه وتعالى. فإذا تحقق ذلك في قلب العبد فإنه لا يدعو غير الله سبحانه وتعالى، ولا يصلي لأحد إلا لله سبحانه وتعالى، ولا يذبح ولا ينذر إلا لله سبحانه وتعالى، وغير ذلك من جميع العبادات لا يصرفها لأحد من المخلوقين، بل يصرفها للخالق سبحانه وتعالى، لأنه هو المألوه المعبود على خلقه أجمعين. فإذا تحقق ذلك في قلب العبد تحقق هذا المعنى في حياته. إذا علم العبد قول الله سبحانه وتعالى: اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم، عاش في هذه الحياة الدنيا بين الرجاء والخوف،
فهو يخاف من الله سبحانه وتعالى ألا يقع في معصيته، ويرجو ما عند الله سبحانه وتعالى فيما يتقرب إلى الله تعالى من طاعته. هذا ابن عمر رضي الله تعالى عنه. ذكر البيهقي عنه أنه خرج في ضاحية من ضواحي المدينة ومعه أصحابه، فقربت له بسط له طعام، سفرة من طعام، فمر عليه راع يرعى الغنم، وإذا به يراه ابن عمر فقال: هلم أيها الراعي أصب من سفرتنا، أصب من هذه السفرة التي بسطناها نحن. فقال ذلك الراعي: إني صائم. قال: في مثل هذا اليوم الحار الشديد تصوم؟ قال: اللهم نعم. فقال له، وأراد أن يمتحنه ابن عمر، يمتحن الإيمان الذي عنده، يمتحن ورعه وتقواه. قال: هل لك أن تبيع لنا من هذه الشياه؟ فقال: إنها ليست لي، إنها لمولاي. قال: وماذا علي، وما عساك إن قلت لمولاك قد أكلها الذئب، ونعطيك ثمنها ونطعمك من لحمها وأنت صائم في هذا اليوم الشديد. فقال ذلك الراعي: أين الله؟ أين الله؟ أين الله؟ فأخذ ابن عمر يردد مقولة الراعي حتى رجع إلى المدينة يقول: قال الراعي: أين الله؟ قال الراعي: أين الله؟ قال الراعي: أين الله؟ حتى رجع إلى المدينة، فسأل عن الراعي فدل على مولاه، فاشترى الراعي واشترى الغنم، وأعتق الراعي ووهب له الغنم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إذا تحقق ذلك في قلوبنا أن الله هو المألوه المعبود بحق، فلا نتوكل على أحد غير الله سبحانه وتعالى. وعلى الله فليتوكل المؤمنون، وعلى الله فليتوكل المتوكلون، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إبراهيم عليه السلام يرمى في النار، وإذا به يأتيه جبريل، ذلك الملك العظيم الذي له 600 جناح، يأتيه ويقول له: يا إبراهيم، ألك حاجة؟ تريد منا حاجة؟ قال: أما منك فلا، وأما من الله فحسبي الله ونعم الوكيل. فماذا حدث؟ أمر الله سبحانه وتعالى هذه النار بقوله: وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، فكانت كما أمرها الله سبحانه وتعالى. إذا تحقق الإيمان بالله سبحانه وتعالى في قلوبنا وأنه هو المألوه المعبود بحق، تحقق معنى قول الله سبحانه وتعالى في قلوبنا في قوله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. نبينا صلى الله عليه وسلم في بيته يكون في خدمة أهله، فإذا سمع النداء تقول عائشة: خرج وكأنه لا يعرفنا، يقدم محاب الله على محاب نفسه، بل إنه كان تكون سكينه في اللحم، فيسمع نداء رب العالمين: حي على الصلاة، حي على الفلاح، فيترك السكين في اللحم ويخرج لنداء رب العالمين. هذا الذي يجب على المسلم بحق. إذا تحقق في قلبه المألوه المعبود وهو الله سبحانه وتعالى، إذا سمع مناديا ينادي لصلاة الفجر وهو في غطائه الوثير، قال: محبة الله على محبة نفسي. فالله بتحقيق هذا الاسم العظيم، وهو المألوه المعبود ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين. وننتقل الآن إلى معنى عظيم وإلى اسم عظيم، وهو الواحد القهار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد شيخنا الشيخ سعود على لكل خير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. من أسماء الله أيها الكرام التي وردت مقترنة في القرآن الواحد القهار. الله سبحانه هو الواحد في ذاته، الواحد في أسمائه وأفعاله وصفاته، بلا ند ولا شريك ولا شبيه ولا مثيل، لا كفؤ له ولا ند له. هو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يقول الله لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. ويقول سبحانه على لسان يوسف: يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. وكما أنه سبحانه الواحد هو القهار الذي قهر كل من سواه بالموت، ذل به رقاب الجبابرة والأكاسرة والقياصرة، بل هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يقول ربي عز وجل: فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. ويقول سبحانه: يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء، لمن الملك اليوم
لله الواحد القهار. والملك في ذلك اليوم يوم القيامة، وفي هذا اليوم وفي كل يوم من أيام الدنيا لله الواحد القهار. وإنما اختص ذكر القيامة يوم القيامة والله أعلم في الآية لأن في ذلك اليوم المهيب يظهر الملك العظيم الحقيقي لله، فيقر به حتى المكذبون والمعاندون والكفار. أما في الدنيا فقد يملك الله من يشاء ملكا صوريا لا حقيقيا، وما بكم من نعمة فمن الله. يقول الشيخ الشنقيطي رحمه الله: الواحد القهار فيه دلالة على تفرد الله بالملك والقهر وعلى إخلاص العبادة كما لا يخفى، وصدق. وفي الاسمين الجليلين دلالة على نفي المماثلة والمشابهة والندية. قال مجاهد رحمه الله: كل شيء خلقه الله فهو شفع، السماء شفع، والأرض شفع، والشمس والقمر والإنسان والنبات والحيوان، كل شيء خلقه الله فهو شفع. والوتر هو الله الواحد القهار. ويشهد لذلك قول ربي عز وجل: سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وقول ربي عز وجل: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والمعنى والله أعلم أي إذا رأيتم الأزواج في المخلوقات كلها تذكرتم أن خالق ذلك كله ولا بد واحد هو الله الواحد القهار، فتخلصون العبادة له. لذلك جاء والله أعلم الأمر بالإخلاص بعدها مباشرة: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. وفي تكرار النذارة على لسان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم دلالة على عظم شأن التوحيد وخطورة الشرك. ويقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: لله 99 اسما 100 إلا واحد لا يحفظها أحد إلا دخل الجنة وهو وتر يحب الوتر. والمعنى أي أنه الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما فائدة اقتران الواحد بالقهار فأعظم ما يدله ذلك بينهما تناسب عجيب، فالواحد لا يكون واحدا إلا إذا قهر كل من سواه، والقهار الذي قهر كل من دونه لا يكون إلا واحدا. يقول ابن القيم رحمه الله في بيان ذلك: الوحدانية والقهر بينهما تلازم قوي، فالملك والقدرة والقوة والعزة كلها لله الواحد القهار، وكل من سواه مربوب مقهور له ضد ومناف ومشارك. فالله خلق الرياح وسلط بعضها على بعض تصادمها وتكسر سورتها وتذهب بها، وخلق المياه وسلط عليها الرياح تصرفها، وخلق النار وسلط عليه الماء يطفئها، وخلق الحديد وسلط عليه النار يذيبه، وخلق الحجارة وسلط عليه الحديد يكسرها ويفتتها، وخلق آدم وذريته وسلط عليهم إبليس وذريته، وخلق إبليس وذريته وسلط عليهم الملائكة يطاردونهم ويشردونهم كل مشرد. وكذلك خلق رب الحر والبرد والشتاء والصيف والشمس والقمر، لكل منه يضاد الآخر ويشاركه. كذلك الحيوانات على اختلاف ضروبها من حيوان البر والبحر، لكل منه مضاد ومناف ومشارك. فاستبان بعد ذلك كله أن للعقول السليمة والفطر المستقيمة أن خالق ذلك كله ولا بد واحد هو الله الواحد القهار. فيجب ومما أعظم ما يفيد اقترانهما معا أن يتيقن المؤمن أن خالق الكون هذا أو كله واحد هو الله الواحد القهار، فلا يخلص العبادة إلا له جل في علاه. أما ما يقتضيه أيها الكرام الإيمان واليقين بأن الله واحد قهار، أعظم ما يقتضيه الإيمان بذلك أن الله قهر كل من سواه وأنه واحد لا شريك له، أن يمتلئ قلب المؤمن بالإخلاص والتوحيد، فلا يرجو إلا الله ولا يركع إلا لله. والإخلاص أيها الأحبة والتوحيد أعظم عمل قلب على الإطلاق، بل لم يخلق الله الإنس والجن والسماء والأرض والشمس والقمر والكون بما فيه إلا لتحقيق هذه الغاية العظيمة، وهي لا إله إلا الله. وما ارتفع شيء من الأرض إلى السماء أعظم من الإخلاص، ولا نزل شيء من السماء إلى الأرض أعظم من التوفيق، وبقدر هذا يكون هذا، كما قال بعض أهل العلم: ومن تدبر القرآن بعيني قلبه
رأى دلالة الاسمين معا على التوحيد والإخلاص. وسأضرب مثالين ليتضح بهم المقال لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. أما المثال الأول ففي سورة الزمر التي امتلأت توحيدا وإخلاصا، قال الله: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. المثال الثاني في سورة الرعد، يقول جلت قدرته ووسع كل شيء علمه ورحمته قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. اللهم املأ قلوبنا إخلاصا وتوحيدا، واعمر قلوبنا بلا إله إلا الله، وثبتنا عليها حتى نلقاك وأنت راض عنا يا ذا المن والجود والكرم، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد. والآن مع اسمين عظيمين وهما العزيز العليم. العزيز العليم من أسماء الله سبحانه وتعالى، وقد ورد مقترنين في كثير من كتاب الله سبحانه وتعالى. يقول الله تعالى: فالق الإصباح وجعل الليل سكنا، فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وقال الله سبحانه وتعالى: حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. فالعزيز من أسماء الله سبحانه وتعالى، ومعناه هو القوي الذي لا يغالب، هو القوي الذي لا يغالب، القاهر لكل شيء، الفعال لما يريد، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ومن أجمل من تكلم في معنى العزيز ما ذكره السعدي رحمه الله تعالى في معنى العزيز، فقال: العزيز هو الذي له العزة جميعا. العزيز هو الذي له العزة جميعا، عزة قوة وعزة قهر وعزة غلبة وعزة امتناع، عزة قوة وعزة غلبة وعزة امتناع، فامتنع أن يصل إليه أحد من المخلوقات وقهر جميع الموجودات، ودانت له الخليقة وخضعت لعظمته سبحانه وتعالى. إذا تحقق ذلك في قلوبنا العزيز، إذا تحقق ذلك في قلوبنا العزيز، علم المسلم أن العزة لله جميعا. المنافقون ذكر الله سبحانه وتعالى سورة في كتابه وهي سورة المنافقون. ماذا قال الله سبحانه وتعالى عن المنافقين؟ قالوا: لئن رجعنا إلى المدينة لنخرجن الأعز منها الأذل. والله سبحانه وتعالى يرد عليهم ويقول: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. هذه هي الحقيقة. ولذلك لما جاء بحرف الجر لله ولله العزة جميعا أفادت الاختصاص وأفادت الحصر، فلا عزة لأحد على هذه البسيطة إلا إن كان مؤمنا لله سبحانه وتعالى. فالعزة لله ولرسوله وللمؤمنين. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى في سورة النساء: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة. ماذا قال الله سبحانه وتعالى؟ فإن العزة لله جميعا. فالعزة لله سبحانه وتعالى، وهذه هي الحقيقة. ولذلك عمر رضي الله تعالى عنه، وما أدراك ما عمر، حينما أراد أن يستلم بلاد المقدس خرج وغلام له من المدينة، وكان يركب ساعة وغلامه يركب ساعة، ولما وصل إلى بلاد المقدس كانت النوبة لغلامه فركب الغلام، فلما وصل إلى بلاد المقدس قال الغلام: يا أمير المؤمنين، يريد أن ينزل من الدابة ليركب أمير المؤمنين. قال: لا والله. وكان قد لبس المرقع، فرآه أبو عبيدة رضي الله تعالى عنه أمين هذه الأمة، فقال له: يا أمير المؤمنين. قال: يا أبا عبيدة، ما زلنا أعزة بالإسلام، ومتى ابتغينا العزة بغير الإسلام
أذلنا الله سبحانه وتعالى. فالعزة يا إخواني، القوة والقهر والغلبة لله سبحانه وتعالى ولعباده المؤمنين، والذي يطعن في ذلك فقد تشبه بالمنافقين. هذا معنى كلمة العزيز. وأما العليم فالله سبحانه وتعالى له العلم الكامل الذي لم يسبق بجهل ولا يلحقه نسيان، فقد علم ما كان وما يكون وما لم يكن كيف كان لو كان. وهذه حقيقة الآن، ما كان يعني ما كان في الماضي علمه الله سبحانه وتعالى، وما يكون ما نحن فيه الآن وفي المستقبل يعلمه الله سبحانه وتعالى. لكن الذي لم يكون، يعني الذي لم يكن وهو ممتنع على الله سبحانه وتعالى أن يقع، يعلمه الله سبحانه وتعالى لو وقع كيف يقع. وهذا قد ورد في القرآن في موضعين، أذكر واحدا وأترك الآخر. أما الأول فقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأنعام، والثاني في سورة الأنفال. قال الله تعالى: ولو ترى إذ وقفوا على النار، هؤلاء هم الكفار لما يقفون على النار يرون ذلك بأم أعينهم، وقد وصلوا إلى علم اليقين لأنهم رأوا ذلك بأعينهم. قال: ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. قال الله تعالى في حقهم: بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. هل سيعود الإنسان بعد موته إلى الدنيا؟ هذا قال الله تعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. لن يعود الإنسان بعد موته إلى الدنيا بل إلى الآخرة، وهذا قد حرمه الله سبحانه وتعالى. لكن لو عاد الكافر إلى الدنيا ما حاله لا عادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. فالله يعلم ما كان وما لم يكن لو كان كيف يكون. والله سبحانه وتعالى قد ضرب لذلك أمثلة في كتابه العزيز. قال تعالى: ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. كل شيء يعلمه الله سبحانه وتعالى. إذا تحقق هذا في قلبي وقلبك، فإن الإنسان إذا تحقق في قلبه العلم وأن الله يعلم كل شيء استحى من الله سبحانه وتعالى. إذا خلا لا يقول خلوت، وإذا خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب. وإذا تحقق العزيز في قلوبنا أن الله هو القوي والقاهر لكل شيء وأنه ناصر أولياءه، فإننا لن نبتغي العزة إلا به سبحانه وتعالى. فهو له العزة، يعز من يشاء ويذل من يشاء. وهذا يا إخواني الكرام الذي لا بد أن نرتبط به في معرفتنا لأسماء الله الحسنى. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى أسماء الله الاسمين مقترنين في أكثر من موضع، ولكن نأخذ واحد لنعلم ماذا يقتضيه هذين الاسمين في هذه الآية. قال الله تعالى: فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. لما كانت هذه المخلوقات عظيمة، السماء والأرض، الشمس والقمر، هذه المخلوقات بعظمتها تحتاج والله أعلم إلى عزة وقوة وإلى علم وحكمة. عزة وقوة وإلى علم وحكمة. هذه الشمس من يمسكها؟ والقمر من يمسكها؟ إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. فهذه تحتاج إلى قوة وإلى علم وحكمة منه سبحانه وتعالى. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في قلبي وقلبك متحققا. وننتقل وإياكم أيها الأحبة الكرام إلى اسمين عظيمين، وهو الحي القيوم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى. من أسماء الله أيها الأحبة التي وردت مقترنة في القرآن اسم الله الحي القيوم. ورد مقترنين في مطلع أعظم آية في كتاب الله، وهي آية الكرسي: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وورد في مطلع سورة آل عمران أيضا: والحي أيها الكرام، أي أن الله سبحانه حي حياة تامة كاملة لا يعتريها نقص ولا قصور بأي وجه من الوجوه، فلا سنة
ولا نوم ولا نصب ولا لغوب، بل حياة عظيمة اجتمع فيها كل صفات الجلال والكمال والجمال. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين، الحمد لله رب العالمين. وهو سبحانه كما أنه الحي هو القيوم القائم بنفسه المقيم لكل من سواه. خلق السماوات والأرض، يدبر الأمور ويصرف الدهور ويرزقنا من السماء والأرض في كل يوم له شأن من تدبير هذا الملك العظيم. يفرج هما ويغفر ذنبا ويكشف كربا وينصر مظلوما ويقسم جبارا. كل غني إليه فقير وكل جبار إليه ذليل كثير. يقيل العثرات ويستر العورات ويؤمن الروعات، ولا تختلف عليه اللغات باختلاف اللهجات. كل شيء هالك إلا وجهه، وكل ملك زائل إلا ملكه. يطاع فيشكر ويعصى فيتجاوز ويغفر. هو أحق من ذكر وأجود من سئل وأرأف من ملك وأكرم من أعطى. هو الفعال لما يريد، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. إذا أراد شيئا أي شيء قال له كن فيكون. ومن أعظم فوائد اقتران الحي بالقيوم أن بينهما واقترانهما في غاية المناسبة، كما قال الشيخ السعدي رحمه الله، قال في اقتران الاسمين غاية المناسبة، وذلك لأن في اقترانهما اجتماع صفة كل كمال. فالحي يدل على الكمال في الصفات الذاتية كالسمع والبصر والعلم والقدرة والعزة والكبرياء، والقيوم يدل على الكمال في الصفات الفعلية التي وصف الله بها نفسه على الوجه الذي يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، كالنزول والاستواء والكلام والقدرة والخلق والإحياء والإماتة. كل ذلك داخل في قيوميته سبحانه. فهو القيوم الذي عظمت صفاته واستغنى عن جميع مخلوقاته. به قامت الأرض والسماوات وما فيها من المخلوقات، فهو الذي أمدها وأعطاها ورزقها، وهو الغني عنها من كل وجه، وهي الفقيرة إليه من كل وجه. لذا كان اجتماع الحي بالقيوم اجتماع الكمال كله، كمال الصفات الذاتية في الحي وكمال الصفات الفعلية في القيوم. لذا قال الشيخ السعدي رحمه الله، قال بعض المحققين أن اسم الله الأعظم الذي إذا سئل به أجاب وإذا دعي به أعطى هو الحي القيوم، والله أعلم. أما ما يقتضيه اليقين، يقين المؤمن بأن الله حي قيوم، أعظم ما يقتضيه اليقين بأن الله حي حياة تامة، وأن كل من سواه ميت فاني، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. واليقين أن الله قيوم يدبر الأمور كلها، وكل من سواه ضعيف مذليل لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا. من تيقن من ذلك أيها الكرام أخلص ولا بد في اعتماده على الله وتوكله عليه، فلم يسأل إلا الله ولم يعتمد إلا عليه. قال ربي عز وجل وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. نعم، إذا توكل الإنسان توكل على الله، ترك الدنيا كلها واعتمد على الله في جلب النفع ودفع الضر، فكيف يعتمد الإنسان على مخلوق مثله؟ تأملوا في الإنسان لو مر عليه يوم بلا أكل ولا نوم ظهر ضعفه وبان خوره، فكيف يعتمد الإنسان على مخلوق مثله؟ والتوكل أيها الكرام عبادة قلبية عظيمة، حتى أن أهل العلم قالوا لا يجوز أن يقال توكلت على الله ثم فلان، بل يقال توكلت على الله ثم وكلت فلان، وما ذلك إلا لأن التوكل عبادة عظيمة. فوالله من صدق في توكله على الله في سرائه وضرائه وأحواله كلها وجد السعادة والتيسير والسكينة والطمأنينة، كيف لا؟ وهو يسير على خطى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الذي قال الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لمن يا رب؟ لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. تأملوا حال نبينا صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح كما جاء عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كربه أمر أي اشتد عليه أمر قال يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث،
فما أجمل أن يقتدي المؤمن بنبيه صلى الله عليه وسلم، فإذا نزلت به شدة نادى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وأعظم قلب اجتمعت فيه المعاني العظيمة للتوكل على الله قلب نبينا صلى الله عليه وسلم. وتأملوا معي هذه الدعوة العظيمة التي تجلى فيها اعتماد نبينا العظيم على الله، ثم استعاذ النبي بعزة الله من الضلالة وهو إمام المهتدين. ولنعلم أن أخوف ما يخاف منه الصالحون الزيغ بعد الهداية والضلالة بعد الاستقامة، وأن يحرموا الخاتمة الحسنة بعد عمر طويل. هذا أخوف ما يخاف منه الصالحون، كما قال ابن القيم هذا خوف الخاصة. لذلك قال الراسخون في العلم في دعائهم في القرآن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وكان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم كان كثيرا ما يدعو اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. تأملوا معي هذه الدعوة العظيمة ولنحفظها أيها المباركون ولندعو بها دائما اقتداء بالحبيب صلى الله عليه وسلم. روى مسلم في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. دعوة عظيمة تجلى فيها اعتماد نبينا على ربه واستعادته بعزته من الضلالة وهو سيد المهتدين. ثم ختم الدعوة العظيمة بالثناء على الله باسمه الحي أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. فاللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا. اللهم إنا نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. أما الآن أيها الكرام فمع اسمين عظيمين وهما السميع البصير. من أسماء الله سبحانه وتعالى الحسنى السميع البصير، وقد قال الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فمن أسماء الله سبحانه وتعالى السميع، يعني أن الله يسمع جميع ما تقولون، إذ أنه متعلق بالمسموعات، فهو سميع لجميع ما تقولونه يا عباد الله. والإنسان ما يتكلم بكلمة أعلى بها صوتها أو أخفاها إلا وقد سمعها الله سبحانه وتعالى. وسمع الله سبحانه وتعالى ينقسم إلى قسمين: سمع إدراك وسمع إجابة. أما سمع الإجابة فهو قول الله سبحانه وتعالى يبينه إن ربي لسميع الدعاء، يعني لمجيب الدعاء. ومنه ما نقوله نحن في صلواتنا سمع الله لمن حمده، يعني أجاب الله سبحانه وتعالى من حمده. وأما السمع الآخر فهو سمع إدراك، وينقسم إلى 3 أقسام: سمع إدراك وإحاطة وشمول، وهذا ما سنتحدث عنه بعد قليل مع قصة خولة رضي الله تعالى عنها. وأما السمع الآخر سمع تهديد، يعني أن الله سمعه ويهدد بسماعه، كما قال الله سبحانه وتعالى عن اليهود لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا، وهذا فيه تهديد لهم ووعيد. وأما السمع الآخر الذي يدل عليه سمع تأييد، وهو ما ذكره الله سبحانه وتعالى عن موسى عليه السلام لما قال إني معكما أسمع وأرى، يعني أسمع كلامكما وأؤيده. فهذا سمع تأييد لهما لموسى عليه السلام ولأخيه هارون عليه السلام. هذا سمع من أنواع السمع لله سبحانه وتعالى. فإن من أسمائه السميع، يعني أن الله يسمع جميع ما تقولون. أما سمع الإحاطة والشمول فهو الذي دل عليه قصة خولة لما جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ودخلت في حجرتها. تقول عائشة رضي الله تعالى عنها والله إني في الحجرة، يعني حجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وإن خولة لتكلمه في زوجها، تجادل النبي صلى الله عليه وسلم في زوجها. تقول عائشة والله إنه يخفى علي كثير من كلامها، وإن الله سبحانه وتعالى قد سمعها من فوق 7 سماوات، وأنزل الله سبحانه وتعالى فيها كتاب يتلى، قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إنه سميع بصير. إنه سميع بصير. فالله سميع بصير، يسمع
ما تتكلمون فيه بسمعه الواسع للأصوات، بسمعه الواسع للأصوات، وعلمه بما بدا وما خفي أحاط علما بالجلي والخفي. بل والأعظم من ذلك ما مثله النبي صلى الله عليه وسلم، ذكره صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه. قال الله سبحانه وتعالى: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد. لو أن الأولين والآخرين من الإنس والجن قاموا في صعيد واحد وسألوا الله سبحانه وتعالى، لأعطى الله سبحانه وتعالى كل واحد منهم مسألته، وقد سمعه الله سبحانه وتعالى. الآن الإنسان يتكلم، وإذا تكلم آخر التبس عليك في السماع، لأن الله قال: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. والله يسمع جميع الخلق في وقت واحد بسمعه الواسع للأصوات. فهذا يا إخواني الكرام يجعلنا نحقق معنى السميع، ألا نسمع بآذاننا إلا ما أحله الله سبحانه وتعالى لنا. أما البصير فإن الله سبحانه وتعالى يرى ما ظهر وما خفي، فهو البصير سبحانه وتعالى. والله بصير بما تعملون، بصير بما تعملون. خلا أعرابي بامرأة فقال لها: لا يرانا أحد إلا هذا الكوكب. فقالت له المرأة: وأين مكوكبها؟ أين الله سبحانه وتعالى الذي يرانا من فوق 7 سماوات؟ إذا تحقق هذا في قلبي وقلبك، أن الله يرى حالنا ومكاننا وما نخفي وما نعلن، فإن الإنسان حينها يستحي من خالقه سبحانه وتعالى، فلا يبصر ببصره إلا ما أحله الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يقول في محكم التنزيل: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يرى دبيب الذر في الظلمات فوق صم الصخر، وسامع للجهر والإخفات بسمعه الواسع للأصوات. يرى النملة السوداء في الليلة الظلماء على الصخرة الصماء من فوق 7 سماوات، ومن هذا الذي يبصرها وهي بجانبه مع الإضاءة؟ وهو الله سبحانه وتعالى يرى ذلك ويبصره. إذا تحقق ذلك في قلوبنا يتحقق لنا ألا نبصر بأعيننا إلا ما أحله الله سبحانه وتعالى، وأن نحفظ أبصارنا، وأن نعلم أن الإنسان متى حفظ بصره فقد حفظ فرجه، ومتى حفظ لسانه فقد حفظ دينه، كما قال صلى الله عليه وسلم: من يحفظ لي ما بين لحييه وما بين فخذيه أضمن له الجنة. أضمن له الجنة. وأكثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج. ولذلك الإنسان لا يتكلم إلا بما ينفعه، كما قال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. أسأل الله رب العرش العظيم أن يحقق ذلك في قلوبنا، وأن يسعدنا به سعادة لا نشقى بعدها أبدا. وننتقل إلى اسم الله سبحانه وتعالى الرحيم الودود والغفور الودود مع شيخنا حفظه الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وله. سنذكر الاسمان الجليلان الغفور الودود ثم نختم بإذن الله. من الأسماء التي وردت مقترنة في القرآن الغفور الودود، ورد مقترنين في موضع واحد. يقول ربي جل في علاه: إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. ومعنى ذلك أن الله الغفور الذي يغفر الذنوب جميعا، فيغفر الذنب ويمحوه ويمحو آثاره وإن كثرت أو عظمت، كيف لا؟ والله واسع المغفرة. القائل عن نفسه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، القائل لعباده: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وإنه هو الغفور الرحيم. لا يقدر على ذلك إلا الله، مغفرة الذنوب أيها الكرام. وقد تجلى ذلك في دعاء سيد الاستغفار الذي ما يقوله مؤمن في نهاره موقنا من قلبه ثم يموت إلا دخل الجنة، ولا يقوله من ليلته موقنا به إلا دخل الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سيد الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك
بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في بيان معنى الاسمين: الغفور أي ذو المغفرة، والمغفرة مغفرة الذنب ستره ومحوه، ولا يعني ستره فقط بل ستره وعدم المؤاخذة عليه، كما جاء في الحديث: يدنى المؤمن يوم القيامة من ربه حتى يضع عليه كنفه فيقرره بذنوبه فيقول رب العزة: هل عرفت؟ فيقول العبد: أي ربي عرفت؟ فيقول الكريم: إني قد سترتها عليك في الدنيا وإني أغفرها لك اليوم. أما الودود، قال الشيخ ابن عثيمين: مأخوذ من الود وهو خالص المحبة، ومعنى أن الله الودود أي أنه المحبوب وأنه حاب، فهو يشمل الوجهين معا، فيود سبحانه ويحب أولياءه، ويوده ويحبه الصالحون من عباده، وهو الغني عنهم من كل وجه وهم الفقراء إليه من كل وجه. فيا رب لك الحمد عدد كل رحمة غمرتنا ولطف خفي غاب عنا، لك الحمد عدد كل نعمة نسينا فلم نذكرها وغفلنا فلم نشكرها. أما فائدة اقترانهما معا ففي ذلك سر لطيف كما قال أهل العلم. فالغفور الودود أي أنه سبحانه الذي يغفر ذنوب عبده ثم يعيد إليه الحب والود، ولعل ذلك يظهر في تفسير العلماء لمعنى الغفور الودود. قال الطبري رحمه الله في تفسيره: وهو الغفور الودود أي ذو المغفرة لمن تاب إليه من ذنوبه وذو المحبة له. ويقول الشيخ السعدي في اقترانهما سر لطيف: فالغفور الذي يغفر ذنوب عبده ثم يحبه ويوده، ولا يقال بل تغفر الذنوب فقط كما قال بعض الغالطين، بل الله يفرح بتوبة عبده أشد من فرح، كما جاء في الأثر: رجل ظل راحلته في أرض مهلكة فجاء تحت ظل شجرة اضطجع أيس منها ينتظر الموت، ثم لما استيقظ وجد راحلته أمامه وعليها طعامه وشرابه. الله سبحانه أعظم فرحا بتوبة العبد من هذا براحلته. قال الشيخ السعدي: وهذا أعظم فرح يقدر، فلله الحمد ما أكثر خيره وما أغزر بره وما أعظم إحسانه وأوسع امتنانه. يقول عبد الرزاق البدر، الشيخ عبد الرزاق البدر في كلام جميل: ومن تودده سبحانه أن العبد يشرد عن مولاه فيتجرأ على المحرمات ويقصر في الطاعات فيستره ويحلم عنه ويمده بالنعم ولا يقطع عنه منها شيئا، ثم يقيض له من الأسباب والمواعظ ما يقربه ويعيده إليه فيتوب وينيب إليه، ثم يغفر ذنوبه ويقبل توبته، ثم يعيد إليه الحب والود. بالله عليكم أيها الأحبة، لو أسأل كل واحد منكم الآن إذا علم أنه إذا أذنب يستره ربه ويحلم عنه ويصفح ويقيض له من الأسباب التي تجيبه إليه، ثم يقبل توبته وهو الغني عنه، ثم يغفر ذنوبه ويبدل سيئاته إلى حسنات، ثم يحبه، بالله ما الذي امتلأت به قلوبكم الآن؟ لو أسأل أي شخص منكم لقال والله امتلأ القلب بحب الله جل في علاه. وهذا أعظم ما يقتضيه الإيمان واليقين بأن الله غفور ودود، أن يمتلئ قلبك أيها المبارك بحب الله. وكيف لا تحب؟ النفوس جبلت على محبة من يحسن إليها، وكيف لا تحب الله وقد ملأ إحسانه أقطار السماوات والأرض. ولعل ابن عباس رضي الله عنهما فسر الآية بمقتضاها حين قال: وهو الغفور الودود أي المتودد إلى عباده بالمغفرة. وقال في رواية أخرى: وهو الغفور الودود أي الحبيب. والمؤمن إذا أحب الله أحب كل شيء يحبه الله من الأوقات والأعمال والأزمنة والأماكن، فيحب بيت الله الحرام ويحب رمضان ويحب الحج ومواسم الحج والخير، ويحب الفرائض كالصلاة في المسجد ويسارع إليها لعلمه أن الله يحب ذلك. فقد جاء في الحديث القدسي أن الله قال عز وجل: ما تقرب إلي عبدي بأحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به، إلى آخر الحديث. فمن تيقن من ذلك وامتلأ قلبه بحب الله أقبل على الله وضرب في كل مجال خير بسهم، سارع إلى وصل الأرحام والصدقات وبذل المعروف والإحسان لليتامى والخير، وكلما حس بلذة الحب زاد
في الارتفاع والقرب، كلما نقص عمره زاد ارتفاعه وقربه، وهذا هو الفضل وهذا هو الشرف العظيم، ولمثل هذا فليعمل العاملون. فاللهم املأ قلوبنا حبا لك وحياء منك وإقبالا عليك، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. ختاما أيها الكرام، إن سناء الهمة في نشدان الكمال الممكن، ومن أراد المنزلة العليا في الجنة فعليه أن يكون في المنزلة القصوى في الدنيا واحدة بواحدة، ولكل سلعة ثمن. وأعلى منازل الدنيا على الإطلاق وأشرف علوم الأرض العلم بالله جل جلاله وبكتابه وبأسمائه وصفاته. فمن علم ذلك وعمل بمقتضى القرآن وبأسماء الله، ثم بعد ذلك طبق ذلك على نفسه، ثم دعا عباد الله وكان سببا في محبة الناس لله وقربهم منه، هذا والله في أعلى منازل الدنيا، بل هي أعظم وظيفة على وجه الأرض، فهي وظيفة الأنبياء. قال الله على لسان النبي: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. والله أيها الكرام، من عاش مع أسماء الله عاش عيشة السعداء وذاق لذة عجيبة لا يعلمها إلا من عاشها. فكل شيء يراه في الكون يرى فيه آثار أسماء الله الحسنى، ففي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. وتأمل في سطور الكائنات فإنها من الملك الأعلى إليك رسائل، وقد كان فيها لو تأملت خطها ألا كل شيء ما خلا الله باطل. فإذا رفع بصره إلى السماء ونظر وأعجبه إتقانها وعظيم اتساعها، تذكر أنها تقدير العزيز العليم، فعرف الله بعزته وقدرته، فقال كما قال أولو الألباب الذين يعرفون الله الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض: ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. رأوا عزة الله في هذا الخلق العظيم فخافوا من عقابه وعلموا أنهم لا طاقة لهم بذلك، فأول ما سألوه أن يقيهم عذاب النار. وإذا رأوا وتأملوا في هذا الكون العجيب وكيف تجري الشمس لمستقر لها، وكيف أن الله قال وكل في فلك يسبحون، علم أن ذلك تدبير الحي القيوم، فأخلص ولم يلجأ ولم ينخ مطاياه إلا بباب الله، وأخلص في توكله كله على الله، وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وإذا رأى الأزواج حوله في المخلوقات أعلم أن الخالق لذلك كله واحد قهار فأخلص. وكذلك باقي الأسماء أيها الأحبة، من عرف الله بعزته وعلوه خضع، ومن عرف الله بلطفه ورحمته شكر، ومن عرف الله بمغفرته ووده تاب وندم إذا أذنب وعاد واستغفر. فبالله قولوا لي قلب عرف الواحد القهار فأخلص، وعرف الحي القيوم فتوكل، وعرف العزيز العليم فرجا وخاف، وعرف اللطيف الخبير فحمد وأثنى، وعرف الغفور الودود فأحب الله محبة غطت على كل حب. بالله قولوا هذا القلب إن لم تسكن السعادة والطمأنينة والسكينة هذا القلب فقلب من تسكن؟ وإذا لم يكن هذا القلب هو القلب السليم الذي قال إبراهيم عنه كما جاء في القرآن: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إذا لم يكن هذا القلب السليم فما هو القلب السليم؟ ومن أراد هذا القلب السليم ومن أراد أن يورثه الله هذا القلب فمفتاح ذلك الأعظم تدبر القرآن وتدبر أسماء الله وصفاته، هذا المفتاح الأعظم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ وصدق من قال: كن في أمورك كلها مستمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وتدبر القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن. ختاما أشكر القائمين على هذا الملتقى الرائع وهذه الخيمة المباركة، وأسأل الله أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم، وأسأل الله كما جمعنا في هذه الليلة المباركة على محبته وطاعته أن يجمعنا بكم نتذاكر هذه الليلة في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق،
في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.